رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد حتى ترضانا يا ربنا ويا خالقنا ويا مالكنا ويا رازقنا ويا سيدنا. اللهم لك الحمد كله وبك آمنا وعليك أسلمنا وعليك توكلنا وبك خاصمنا. أنت اغفر لنا ذنوبنا أنت اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويقاتلون أولياءك ويكذبون رسلك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم ودمر ديارهم وفرق بنيانهم وفرق جمعهم. اللهم أنزل بأسك الذي لا ترده عن القوم الكافرين. اللهم أنزل بأسك الذي لا ترده عن القوم الظالمين عن القوم الفاسقين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في غزة. اللهم انصر إخواننا المظلومين في كشمير. اللهم انصر إخواننا المظلومين في كل مكان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الجهاد والمجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك في كل مكان. اللهم
العالمين يا رب المجاهدين يا رب المستضعفين يا رب العالمين ارحم حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا ارحم حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس بغير حساب ونعوذ بك من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أعتق رقابنا من النار اللهم أعتق رقابنا من النار اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس بغير حساب بغير حساب ونعوذ بك من النار اللهم افتح لنا أبواب رحمتك اللهم افتح لنا أبواب الجنة في هذه الليلة الشريفة في شهر رمضان اللهم اشف مرضانا ومرضى المؤمنين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات اللهم اشفنا شفاء كاملا عاجلا اللهم اشفنا شفاء كاملا عاجلا اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور اللهم إنا نسألك توبة نسوها قبل الموت اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاوة القرآن اللهم تقبل منا تلاوة القرآن اللهم نور قلوبنا بالقرآن اللهم نور صدورنا بالقرآن اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم اشفنا بالقرآن اللهم اهدنا بالقرآن اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم أنت التواب الرحيم وصلى الله على النبي الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. سبحان الله.